السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم. اليوم جيت نشارك معكم التجربة الشخصية ديالي ديال هاد الكريم ديال اليديات. كيجيو غزال وكيبينوكم اليديات ديالكم زويونين وغزالين. وتا انا ما تنساوش تبخلوش عليا بواحد like و abonner وبارطاجيو ال chaîne مع العائله. ما غتخسروا فيها والو، غير ضغطوا على abonner و like، ما غتخسروا فيها حتى حاجه. كما قلت لكم، هاد الشهر الكريم كتكون عندنا شوية تماره، نخدموا مواد التنظيف والماء شوية مع الكوزينه. اليوم جيت نشارك معكم هاد التجربة ديالي ديال هاد الكريم Le Petit Marseillais. كريم رائع وزويون زويون بزاف ومرطب مرطب. هنايا تستعمليه تيدوم 24 ساعه. بطبيعة الحال الريحة ديالو غزاله غزاله وزويونه بزاف بزاف. الريحة ديالو واخا كتغسليه عاود بالصابون اولا كتغسليه يدك كتبقى فيه الريحة وكتبقى فيه النعومه. هو فيه بالاضافة للمكونات اللي فيه زيت الارغان. راه كتعرفوا زيت الارغان تبارك الله مع البشرة ولا الشعر ولا اي حاجة تكون فيها المنتوجات ديال زيت ارغان، اذا نثقوا فيها. Le Petit Marseillais عنده بزاف ديال المنتجات، ماشي غير هاد الكريم ديال ليديات، غير عندها شامبو، عندها les bains douche، عندها بزاف بزاف ديال الحوايج. وبالاخص هاد البنات نقول لهم اللي عندها البشرة حساسة راه يمكن ان حتى هي تستعملو، ما فيش مشكل وتيبيض. هذا هو اللي عندنا، بالاضافة انه باش كينعم راه حتى يبيض حتى البشرة ديال اليديات ديالكم. بطبيعة الحال خاصنا نتهلاو في اليديات يبقاو رطبين وبيضين ان شاء الله في هاد الايام العادية ولا بهاد المناسبة اللي قريبه ديال عيد الفطر. البنات غير استعملوا هذا على حسابي. تقريبا الثمن ديالو 36 درهم. راه موجود بزاف بزاف في المحلات التجارية ولا عند les parapharmacies ولا هذا. Le Petit Marseillais ماركة معروفة ومشهوره بزاف بزاف والناس كدير فيها الثقه. وعنده حتى هاد l'emballage غزال وزويون انك يمكن ديريه في الصويك ديالك ولا غير تخليه محطوط هكايا مع مواد التجميل ديالك اللي كتستعمليها. نقول لك انا بالصحة والراحة لان غادي تستعمليه وردي عليا في ال commentaire. راه بزاف بزاف ديال البنات جربوه وغزال وعنده فعالية واعره، خصوصا ان بالاضافة المواد اللي فيه مادة ديال زيت الارغان رائعة رائعة بزاف. نتمنى ان الفيديو كان خفيف ظريف عليكم، وكنقول لكم مبروك عواشركم. ما تنساونيش من like و abonner وبارطاجيو ال chaîne مع العائلة باش يوصلكم اي جديد وتشجعونا حتى حنايا باش نكملوا ونزيدوا لقدام. السلام عليكم.